باسم الآب والابن والروح القدس الإله الواحد أمين. أريد أن أحدثكم اليوم بمناسبة عيد القيامة عن عتاب الرب لأولاده. عتاب الرب لأولاده. السيد المسيح لما قام، طبعا قيامته كانت مصدر فرح للكل، وقال لهم أراكم فتفرح قلوبكم ولا يستطيع أحد أن ينزع فرحكم منكم. لكن برضو على الرغم من كده كان في شوية عتاب. شوية إيه؟ عتاب. عايز أشوف إيه طريقة العتاب دي، إزاي ربنا بيعاتب أولاده وأحبائه. طبعا أول نقطة أحب أقولها إنه ليس مع كل أحد يعاتب. ليس مع كل أحد يعاتب، إنما بيعاتب أحبائه، لأن العتاب بيكون مع المحبين. فهو لم يعاتب لا حنان ولا قيافة ولا بيلاطس ولا حد من الهيصة دي كلها، ولا رؤساء الكهنة ولا غيره. دول ما يستحقوش، لكنه عاتب أحبائه. وكان يعاتب أحيانا حتى قبل القيامة. هنشوف الأمثلة دي يعني. ومع ذلك فهو في بعض الأحيان كان يوبخ، وبعض الأحيان كان ينتهر، وبعض الأحيان كان يعاقب، وبعض الأحيان كان يحاول يدخل في مناقشات يعني. وفي بعض الأوقات كان يوجه زي مثلا لما بطرس رفع سيفه وضرب ودن العبد، وجهه قال له رد سيفك إلى غمده، من أخذ بالسيف يؤخذ. يعني ده نوع من التوجيه، ما كانش فيه عتاب. وفي بعض الأوقات كان بيعاقب وكان بينتهي. معاملات السيد المسيح وكيف كان يتعامل ده موضوع طويل، لو كان عندنا وقت نبقى ناخده عشان نعرف مثاليات الحياة كما كان يسلك فيها المسيح. ايه الأمثلة بتاعت الحاجات دي؟ يعني شوفوا، في بعض الأوقات عتاب السيد المسيح بيكون في رنة توبيخ خفيفة، وأحيانا ما يكونش فيه. زي إيه مثلا؟ زي ما بطرس كان ماشي معاه على المية، وبعدين خاف وقع وطب في المية، وقال له الحقني يا رب. فالمسيح مسك إيده وأنقذه وقال له يا قليل الإيمان لماذا شككت. يعني هنا فيه نبرة توبيخ، بس توبيخ خفيف، ما سابوش يغرق، أنقذه، لكن مع الإنقاذ فيه نبرة توبيخ خفيفة. ساعات الناس يفتكروا حنو الآباء أو الأمهات إن ما فيش ولا كلمة تخدش شعورهم ويزعلوا. لا، ما تجيش كده. ده التدليل الكثير ممكن يتلف الناس، بس يكون التوبيخ على قد احتمال الشخص، وبقدر الإمكان يكون خفيف. قال له يا قليل الإيمان لماذا شككت. هيقول إيه؟ ما هي لبساه.
نيجي مثلا أكتر واحد عاتبه السيد المسيح بعد القيامة كان بطرس الرسول. بطرس الرسول أنكر المسيح 3 مرات، على الرغم من ادعاءاته الكثيرة: لو أنكرك الجميع أنا لا أنكرك، لو أدى الأمر إني أموت معك، لو شك فيك الجميع أنا لا أشك. ولكن أنكروا 3 مرات. عملوا زي السيد المسيح في عتابه، نظر له نظرة من على الصليب سيحت دموعه، خلى الديك يصيح في ذلك الحين. وطبعا هنا صاح الديك بمشيئة إلهية. يعني لو واحد سألك وقال لك هات لي ديك صاح بمشيئة إلهية، تقول له ديك إيه؟ بطرس. ولو قال لك هات لي دودة مشيت بمشيئة إلهية، قل له في قصة يونان الدودة اللي أكلت اليقطينة. وقال لك هات لي ضربة شمس مشيت بمشيئة إلهية، تقول له في قصة يونان برضه. يعني في حاجات بتمشي. ولو قال لك في عالم البحار ازاي بيمشي بطريقة إلهية، تقول له أعد الله حوتا عظيما فابتلع يونان وأمر الله الحوت فقذف يونان. يعني في حاجات بتمشي بمشيئة إلهية كده، من ضمنها ديك بطرس. ده زي ما يكون ملاك هو اللي صحصحه، مش صاح الديك، ده صاح الديك فصحصح بطرس، قال له انت فين؟ قوم خلي بالك من روحك. بعد القيامة بقى قابله وشوفوا العتاب بيقول له ايه. قال له يا سمعان بن يونا أتحبني أكثر من هؤلاء؟ قال له أنت تعلم يا رب إني أحبك. مرة قال له طب ارعى غنمي. مرة تانية يا سمعان بن يونا أتحبني أكثر من هؤلاء؟ قال له أيوة يا رب. قال له طب ارعى خرافي. والمرة الثالثة قال له يا سمعان بن يونا. فحزن بطرس لأن كلمه 3 مرات. اخواتنا الكاثوليك في حكاية ارعى غنم يربع خرافي افتكروا ان اداله الرئاسة. ده بطرس كان خايف على روحه، لأن المسيح قال من أنكرني قدام الناس أنكره قدام أبي الذي في السماوات. فهو أنكره، مش أنكره بس قدام الناس، ده قصاد جارية وقصاد اللي يسوى واللي ما يسواش، وأنكره 3 مرات، فكان معرض يضيع. فارعى غنمي ارعى خرافي يعني ثبتوا في الدرجة الرسولية وما شالوش منه. بدليل ان بطرس حزن لان الرب سأله 3 مرات. يعني واحد لما يسأل واحد تاني يقول انت بتحبني 3 مرات، معناها حبه ده موضع شك. لكن لا قال له يا خاين، ولا قال له يا خواف، ولا قال له انك انت بتنكرني قصاد جارية، ولا قال له فين شجاعتك، ولا قال له فين وعودك، ولا حاجة أبدا. لكن فهمها بطرس، فهمها لأن سألوا السؤال 3 مرات، وفهمها لأنه ناداه باسمه العلماني. قال له يا سمعان بن يونا، لم يناده باسم التكريس بطرس، باسمه العلماني القديم، باسمه العلماني القديم. دي فكرتني بقصة حدثت عندنا قريبا في تاريخ الكنيسة أيام البابا يؤنس 19 في الثلاثينات.
كان في أحد الآباء الأسقفة أو المطرنة غلط في غلطة، فناداه البطرك باسمه القديم العلماني أو الرهباني قبل رسمته مطران. فجه هذا الأسقف وسجد عند البطرك وقال له ما سواكش غير لما ترجعني تاني زي ما كنت، لأن شعرت إن قوة خرجت مني، القوة اللي كانت عندي خرجت مني، لأنه ناداه باسمه الأولاني، مجرد ناداه باسمه الأولاني. فالتاني فضل راكع عند رجليه وقال له ما أقدرش أسيبك غير لما ترجعني زي ما كنت. المسيح ناداله باسمه العلماني سمعان ابن يونا، ما قالوش حتى سمعان بطرس، سمعان ابن يونا، فكلمة تخوف، لكن لا فيه كلمة جارحة ولا فيه كلمة شديدة ولا تذكيره بخطاياه ولا قال له عملت وسويت، لكن عاتبه بطريقة هادئة فهمها كويس جدا. مش ضروري لما تعاتب تقول بطريقة غير، يعني ممكن تقول بطريقة غير مباشرة، مش ضروري كلام زي رجم الطوب، بطريقة هادية. يا سمعان ابن يونا أتحبني؟ السيد المسيح أعطانا مثلا في هذا الأمر كيف يكون العتاب، وأيضا قال هذا لإنسان بيحبه وعارف إنه يقدر يحتمل. اوعى تعاتب إنسان ما بيحبكش، واوعى تعاتب إنسان ما يحتملش العتاب، واوعى تعاتب إنسان متكبر ومتعجب. الموقف يقلب على طول، على رأي الشاعر اللي بيقول ودع العتاب فرب شر كان أوله العتاب. إنسان تعاتبه فالمسألة تزيد أكتر من الأول، والمسافة بينكم وبين بعض توسع، وتخرجوا تقولوا يا ريتنا ما اتكلمنا. لو لقيت الشخص اللي قصادك مستعد يقبل العتاب عاتبه، زي ما السيد المسيح قال كلمة لطيفة جدا، قال من له أذنان للسمع فليسمع. إذا كان له أذنان ممكن يسمعوا العتاب عاتبه، ملهوش أذنان للسمع بلاش، الحكاية هتقلب وتضر. عشان كده قلت المسيح كان يعاتب أحباؤه لأن أحباؤه يحتملون العتاب. حاجة تاني، لما كانوا في بستان جثيماني والمسيح كان في صراع شديد في البستان وطلب منهم أنهم يسهروا معاه فناموا. 3 تلاميذ من أحب التلاميذ إليه، إزاي عاتبهم المسيح؟ قال لهم أما قدرتم أن تسهروا معي ساعة واحدة؟ اسهروا وصلوا لئلا تقعوا في تجربة. 3 مرات يقول لهم ما فيش فايدة. الكتاب بيقول لأن أعينهم كانت ثقيلة، فازاي عاتبهم السيد المسيح؟ قال لهم أما قدرتم أن تسهروا معي ساعة واحدة؟ اسهروا وصلوا لئلا تقعوا في تجربة. يعني أنا بقول لكم الكلام ده لفايدتكم مش لفايدتي، مش اسهروا معايا لأن أنا محتاج لسهركم معايا، ده أنتوا اسهروا لئلا تقعوا في تجربة. وفعلا وقعوا في التجربة، لأن بعد كده لما قبضوا عليه اللي هرب واللي خاف واللي أنكر
ووقعوا في التجربة. ده قال لهم اسهروا وصلي لأن أنا قلت لكم إن الشيطان مزمع أن يغربلكم. يعني أنا مش بقول لكم الحاجات دي علشاني، أنا بقولها علشانكم. كويس إنك أنت لما تعاتب واحد تظهر له الفايدة اللي هو يحصل عليها، مش الفايدة اللي أنت تحصل عليها. دي قاعدة أخرى. والعجيب إن السيد المسيح في هذا العتاب أوجد لهم عذرا. قال لهم معلش، الروح نشيط أما الجسد فضعيف. يعني زي ما بيعاتب وبيعذر اللي قصاده، يقول له أنا عارف إن روحك نشيط بس جسدك ضعيف ما قدرتش تسهر. أدي أسلوب من العتاب فيه دفاع عن الشخص وفيه رقة. ما قال لهمش صحيح عند الشدائد تعرفوا الإخوان، وأنا في الوقت اللي أنا تعبان فيه ومن أجلكم وأنتوا نايمين وأنتوا مش قادرين. ما فيش كلام شديد. خليك رقيق في عتابك عشان يقبل العتاب منك. ولو قدرت وانت بتعاتب تعذر اللي قصادك، ده انت لما تعذره وتقول له انا عارف طبعا انك انت معذور في الموضوع ده، يقول لك لا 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 انا غلطان. لكن لو انت قلت له انت غلطان يقول لك انا معذور. الناس يقولوا العكس. حاجة تانية مثلا التلاميذ وصيد السمك بعد القيامة، تلاقوها في يوحنا 21. نزلوا يصيدوا سمك. السيد المسيح كان يقدر يقول لهم الله أنا قلت لكم تعالوا ورايا تبقوا صيادي الناس، رجعتوا تصيدوا سمك. ما احنا سيبنا الشغلانة القديمة دي يوم ما تكرسنا. شاف وسكت ولم يعاتب. ده لو قال لهم رجعتوا تاني لصيد السمك وانا قلت لكم تصيدوا الناس، كانوا ردوا عليه وقالوا له بالعكس يا رب، ده الناس هم اللي عايزين يصيدونا دلوقتي، مش احنا اللي نصيد الناس. لكن مررهم وقال لهم عايزين تصيدوا سمك، ارموا على يمين السفينة هتلاقوا سمك كتير. وفعلا رموا على يمين السفينة طلعوا 153 سمك، لدرجة الكتاب بيقول كادت الشباك تتمزق من كثرة السمك. فاجتذبهم إليه، ما كانوش عارفينه، فيوحنا قال هو الرب بطريقة هادية لطيفة. لكن احنا عيبنا ان احنا في العتاب لا ننظر سوى الى النقط السوداء فقط ونركز عليه، كما لو كان اللي قصادنا عمره ما عمل فينا جميل ولا عمره ما عمل فينا حاجة كويسة، ما فيش غير النقط السوداء وهي اللي نعاتب عليه. ليه كده؟ ده أحسن حاجة للعتاب لما تعاتب واحد تبتدي في الأول بالنقط البيضاء، تقول له يا فلان أنا عارف محبتك وعارف إنك أنت عملت معايا كذا وكذا وكذا وكذا، ولا أنسى جميلك في كذا وكذا، ولا أنسى عواطفك في كذا وكذا، ولا أنسى محبتك في كذا وكذا، بس يعني النقطة دي، وتخش في النقطة دي. وبعد ما تخش فيها تقول له أنا عارف طبعا إنك أنت ما تقصدش، مش ممكن واحد في محبتك يقصد كده، بس يعني نتيجة ضعفي أنا اتأثرت. يقول لك لا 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 مش ضعفك، أنا اللي غلطت. قول له العفو العفو العفو، أنت ما غلطتش بس أنا. العتاب يجي كده علشان يبقى مقبول. لكن أول ما تقابله تقول له أخيرا انكشفت، أنا كنت فاكرك صديق ومحب، قمت تعمل فيا الفصل كده.
صحيح زي ما قال الشاعر: لو كان منزلتي في الحب عندكم ما قد رأيت فقد ضيعت أيامي. يقول لك ضيعت أيامك؟ يعني إيه؟ يعني بتشك فيا؟ الحكاية تقلق. أنت إذا أردت أن تعاتب، ابدأ أولا بالنقط البيضاء اللطيفة وزود فيها، واثبت محبتك للي بتعاتبه. يعني لا تعاتب إنسان بأسلوب عداوة، ولا تعاتب إنسان بأسلوب هجوم، لكن عاتبه بأسلوب محبة ورقة ومديح، فيقبل العتاب منك. زي ما السيد المسيح قال لهم: الروح نشيط بس الجسد ضعيف. فيها مديح. وفي حاجات تانية أقولها لكم، قاعدة أخرى في العتاب: إن السيد المسيح لم يكن يعاتب على كل شيء. في أمور كثيرة كان يمررها من غير ما يعاتب، من غير ما يقول ولا كلمة عتاب. أضرب لكم مثالين. مريم المجدلية اللي قالت له: يا سيد إن كنت قد أخذته فقل لي أين وضعته. افتكرت إن الجسد اتسرق وده بستاني وهو اللي سرقه. كان يقدر يقول لها: يا مريم، ده أنت شفتيني قبل كده زي ما ذكر في متى 28 ومسكت قدمي وسجدت، أنت ومريم الأخرى. بعد كل ده واديتك رسالة، بعد ما شفتيني واديتك رسالة ومسكت قدمي، كل ده تقول لي أخذته ووضعته؟